يزي من الخوف، يزي من الخوف يا معلول، يزي من الخوف يا خويا. Attaque attaque attaque، العب attaque، العب كورة واخسر ميسالش. تونس كلها حزينة، الجزائر الشقيقة حزينة، ليبيا حزينة، فلسطين حزينة، كل المغاربة، كل العرب وكل أحباب تونس الغالية حزنوا بعد الخسارة. باهي ميسالش، ماتش إنجلترا صار من الماضي، الله غالب، الله غالب. مازالوا زوز ماتشات، مازالوا 6 نقاط، 6 points كاملين، مازال العمل. ثم روح باهية، ثم وطنية، ثم حب للمريول للراية الحمراء. ناقص التطبيق والتركيز والإيمان بالذات. أنت تونسي، أنت الذكي، أنت الراجل والسيد الرجال، ما تحقرش روحك. أنت capable باش تنسينا الخسارة، و capable باش تربح بلجيكا، ما ناقصك شيء. تفكر ديما اللي وراك الشعب كامل، الشعب كامل، نساء ورجال صغار وكبار، وراك الشعب، وراك الجزائر وما أدراك، وراك ليبيا، وراك فلسطين، التوانسة الكل سامحوكم على الخسارة، على شرط تفرحونا نهار السبت في استاد سبرتاك في موسكو، تلعب كورة مزيانة وتربح. علاش لا؟ Why not، why not. تونس nation de foot، تونس ديمقراطية، تونس حضارة، حضارة. تونس أقوى من بلجيكا، تونس capable باش تخرج ب3 نقاط نهار السبت. كان.